السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم بغيت نقدم معكم الفلفله مشرمله مشويه، كتجي هائلة الشلاضه، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. هنايا عندي هذه الفلفله، هذه حلوه، انا خديت غير هذه الفلفله البنات. نتوما كتشوفوا عندي هذه الكميه، تقدروا ديروا بزايد، وعندي هذه حارة، تقدروا تنوعوا ديروا حتى ديك الفلفله اللي بالالوان، يعني ديروا الصفراء، ديروا الحمراء. المهم انا توفر عندي غير هادو توفر. المهم جيت تقديت هذه الفلفله حلوة وتقديت هاد الحار. المهم ضروري اللي كيبغي، المهم هي الحار كتجي زوينة. المهم خديت انا هاد الحار، فهمتي، هاد الحمراء، بغيتو ديري غير الحار العادي الخضر ديرو. المهم هنايا البنات غندوز نشويها، تقدروا تشويوها في الفران، تقدروا تشويوها على البوطه. المهم انا غنشويها على البوطه وصافي، وغنشويها ونرجع معاكم. هانتوما كنشويها بحال هكا، تقدروا ديروها في الفران، كتشوى حتى هي زوينة الصراحة. دابا انا ما بغيتش نشعلو صافي، كنت نطيب الخبز غنديرهم. هانتوما انا بغيت كنت كنبغي نطيبها وقلت نشاركها معكم، كتجي غزاله هاد الشلاضه فنه واعرة. كنديروه هنا في هاد البلاستيكه ولا شي طاسه هكا، وكنغمروها باش كتطلق لينا، كتقشر لينا، باش بدا ما نغسلوها وهذا صافي بزاف. هنا غنغطيها، تقدروا ديروها في شي بلاستيكه وتسدوا عليها. دابا جيت نقيها البنات، هانتوما شفتوا كنحاول مع البلاستيكه كنجيب هكا، كتنقى ليا بسهولة الصراحة. هانتوما شفتوا هانتوما، وكنحلها حتى هكا وكنزول لها الزرارع ديالها. شتي انا خديت هذه اللي كتكون صغيرة شوية، ما كيكونش فيها الزريعه بزاف، تقدروا تشلوها بالماء، تقدروا تعملوها هكا تفزقوا. انا من الاحسن بحال دابا كيكون حدايا واحد البانيو فيه الماء، وكنبقى نغطس يديا وما كنغسلش الفلفله باش كيبان ديك، كيبقى فيه هاد اللوغو ديال الشوا، يعني ديال هذاك ديال الفلفله باش ما كيتحيدش. هذه فلفله حارة نحيد منها هاد الشيء. شو ها نتوما البنات، يعني كما قلت لكم دار كتحطوا شي حاجات، يعني شي بانيو باش ما تغطسوهاش في الماء باش يحيد من ديك البنه ديالها، يعني من الاحسن. ها نتوما كنديرها بحال هكا وكنشلل يديا بالماء، كنشلل يديا بالماء. ها نتوما كنجي كنعملها، ها ما كيبقى فيها والو، كتحيد شتو بحال هكا، وكنمشي بحال هاد الطريقة كنقي، ومن بعد غنوريكم ان شاء الله. هانتوما تقدروا تخليوها شرائح بحال هكا، يعني تقطعوهم رقاق وتحطوهم بحال هكا، تقسموهم غير هكا على جوج هكا، تحطوهم تمشي، ولا تقردوهم بحال هكا. انا نقردهم بحال هكا صافي بحال هكا. كنجي كنشد الفلفله ديالي. هانتوما الا بقات لكم شوية ديال الزريعه ماشي مشكل، تقطعوا ولا تقطعوا على القطعة. انا ما غندير ليها بحال هكا، كنجيب هذه حتى هي كندير ليها بحال هكا. المهم كما قلت لكم تقدروا تصاوبوها شرائح، شرائح كتجي هانتوما تقسموها بحال دابا على جوج. وتقدروا تصايبوا الكمية يعني بزايد، ديروا حتى كيلو ديال الفلفله، 2 كيلو، وتخليوها تصايبوا بحال هاد الطريقة وديروها في البواطه، كتبقى واحد المدة اللي فوق ما بغيتو تجبدوها كتجبدوها. الصراحة كتجي زوينة زوينة، ودايره déjà دايرة زعما ضجه زعما زوينة الصراحة، كتجي هكا محمضه وزويونه الصراحة، يعني جربوها وما تندموش. صافي كنمشي بحال هاد الطريقة نقطع. كما قلت لكم تقدروا تصاوبوها طويلة شرائح طوال، تقدروا تصاوبوها شرائح صغار. المهم انا غنصايبها هكا شرائح صغار صافي بحال هكا صافي، كتجي هكا شليضه. كاين وحده عاوتاني كندير معاها الدنجال وندير القرعة كاجو، يعني ديك. القرعة اللي كيقولوا على الكاج. هذيك عاوتاني كدار، كلشي كيدار في الفران، الفلفله غير مطيشه ما ديروهاش، وكتجبدوها تصوبوها، يعني نفس الشرموله نفس هذا، حتى هي اللي باغي كتجي زوينة بزاف. المهم انا غنمشي بحال هاد الطريقة ونوريكم الشرموله اللي غنضيف ليها. هانتوما البنات من بعد ما ساليتها عندي هنا الخل، خديت غندير واحد المعلقة ديال الخل، اي معلقه، يعني انا ما عمرتهاش في الاول مزيان، اي معلقه. غنضيف هنا واحد الحامضه، هنا جبت هاد الحامضه عاوتاني غندير شي 3 ولا غير وحده. هانتوما نقطع هاد الهانت بحال هكا. اللي كيبغي الحامض ويبغي هذا غيدير. انا عزيز عليا الحامض، شي حاجة اللي صافي. هنا غندير شوية الملحة وشوية ديال الابزار، غير شوية. غندير هنا غير شوية ديال تاع الابزار، غير شوية. بغيتو ديروا الكمون ديروه، حتى الكمون كيجيبها زوينة صراحة. صافي هنا غندير بيديا وغندير حتى زيت العود، نحرك مزيان وعاد نزيد شوية ديال زيت العود. انا هنا عندي شوية ديال الربيع، قطعت شوية ديال المعندلوس، ما غنديروش فيها كاملة، غنقص شوية حتى ندير ليها زيت العود وندير ليها، وعاد ديك الساعة واحد شوية غنعزلو وندير ليه شوية الربيع، واحد هذا الشيء لا ما غنديرليش. صافي انا ندير ليها شوية زيت العود. صافي هنا غنحرك، درت زيت العود، غنشد واحد شوية هنا وغندير ليه. بغيتو ديروا حتى الثومه ديروها، ما بغيتوش بلاش، المهم ما غنضيفهاش. المهم هكا صافي. هذه البنات غنديرها هنا في هاد العلبة. انا خديت هاد العلبة ديال الزاج معقمتها وخليتها، وهنا غندير شوية ديال الحامض هانتوما، وغنخليها البنات هاد التكتوكه، كل واحد شنو كيقول ليها التكتوكه كاين. المهم هذه البنات غنخليها المدة اللي بغيتها نخدمها حتى ما نستعملها، راني غنستعملها. نيت هاد الحامض هذا كيترقد نتوما صافي هكا، وغندير لها شوية ديال زيت العود من الفوق. نتوما البنات كتجي بحال هكا، وكنبغي الوقيته اللي بغيت نخدمها نجبدها راني غنجبدها، كتجي غزاله البنات، ما شهيتكم فيها، كتجي واعرة واعرة واعرة. هنايا البنات هانتوما شفتوا هذه غنخليها بوحدها. صافي هذا هو التقديم ديالها، يعني في الوقيته اللي غتبغيو تجبدوها غتجبدوها وديروها في خبيز، تكونوا واحد جيعانين هكا بغيتو شي حاجة ديبانيو بسرعة على ما توجدوا، كتجيبوا الخبز وتحلوها هكا، اغلبية الا كان الخبيز سخيخنه، وديروا فيها تاكلوا زوينة زوينة بزاف. وهكا مع الشلاضه ترافقوها مع شي طبق، كتجي حتى هي واعرة البنات. انا اللي عجبني فيها الصراحة هي كتخليها وكتطلق، يعني كتطلق ديك الحامض وكيطلق هذا، الوقيته اللي كتبغيها كتمشي تجبديها. يعني اش غنقول لكم، غزاله غزاله هاد التكتوكه، يعني واعرة الصراحة زوينة، يعني غتجربوها وغتعجبكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو وخفيفة على قلبكم. السلام عليكم.